خبرنا لن حضرتك ضيوف لمطار القاهرة الدولي. درجة الحرارة خارج الطائرة 31 درجة مئوية، والساعة الآن حسب التوقيت المحلي 2:00. نورت مصر. خدني الحنين بعد السنين، جابني هنا للمكان اللي اتولد فيه حلمنا، وبكينا فيه وضحكنا فيه من قلبنا. هنا بلقى نفسي وروحي، هنا ببقى أنا. عدت على البيت اللي كان فيه الحبايب، راجع مليان الشوق ولهفة قلبي دايب. عدت على البيت اللي كان فيه الحبايب، راجع مليان الشوق ولهفة قلبي دايب. أجمل صبار وناس طيبة، هنا جدع جيران، هنا أصحاب زمان. هنا حب عدى وفات عليه 10 15 سنة.